من البريد المركزي، الجزائر العاصمة. نحن على موعد إفطار جماعي من ساحة أودا إلى البريد المركزي، حوالي 1500 مقعد. ومرحبا بالجامع، متوم شطيطحة بالدجاج، les salades، البن، الطعام كيما يحب الخاطر. الحباب 58 ولاية كاع راكم معروضين مع نعيم دزيري.